زلمة خلص خلص دورتني وانت تحكي يا زلمة. اقسم بالله بتعرف لو معي هويتك انا شو بسوي؟ اذا والله العظيم لا اشتغل شغل الا اسوي مصاري الله اللي بعرف فيه، ولكن لمليون في سنة لمليون. ايه شو فكر انت يا زلمة؟ من شان الله فتحت راسك ساعتين بتحكي. انت مفكر ان احنا عنا اموال وعنا ذهب وعنا مصاري مش عارف انه ثلثين المصاري اللي بناخذهم بندفعهم ضريبة وارنونة ومخالفات. خليها على الله يا زلمة. عليم الله عليم الله. لو هويتك معاي، لو أنا معاي هويتك يا زلمة، أقول لك بكفي بلاد مفتوحة قدامي، أقول لك بكفي في بحر، في بحر يا زلمة بحر. جرب تعال عيش عنا. لا أمانة الله تيجي تجرب تعيش عنا. شوف محلى العنصرية، شوف محلى الاضطهاد، شوف محلى القمع. أنتوا عايشين بنعمة يا زلمة. ولك إحنا، أنا لو معاي هويتك يا سلام يا سلام. لو معاي هويتك بكفي أنا رح أبني من غير ما حدا يجي يهدم لي داري، ببني من غير مخالفات يا زلمه. اهدى اهدى. انت على فكره انتوا كلكم هيك، انتوا بتضلكوا تجضوا فكره، والله بتضلكوا تجضوا. والله والله. انت مفكر ان احنا حاملين هاي بخطرنا؟ بمزاجنا حاملينها احنا. اقول لك تبدل هويه، انا بدي ابدل هويتي في هويتك وورجيك شو بدي اسوي. انت مش كد الحكي. لا كد الحكي، مش كد. اعطيني هويتك ورجيك. انت مش كد الحكي. لا كده، مدام هيك اعطيني هويتك. بدل خذ، اعطيني هويتك. ستوك، خلصت مشكل حبيبي ولا حابين تضلوا هون اليوم؟ يلا تعالوا على التفتيش هون. ايه تفضل تفضل. لا انت تفضل انت. لا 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 والله. هي يلا على اليمين على اليمين. هاي فاوية يلا ارجعوا اخي. يلا سوف هون. وقف ستوك، وقف غاد. اهلا يا غفيم. وقف. شكلهم مشددين اليوم على المحسوم. أنا بحكي شو رأيك تيجي تتغدى عندي؟ لسه بدك تبدل هويتك؟ ليش أنت مصر يعني؟ أنا؟ سجل، أنا عربي، أنا اسم بلا لقب، صبور في بلاد كل ما فيها يعيش بفورة الغضب.